انت اشتريت روح اشتري واحد صوت من واحد وتعالى اديني دليل. طب ساده طب لا احنا احسن محافظه اقتصاد شرف اسوان احنا انضف محافظه. انت بتتكلم في ايه؟ احنا عندنا ناس فاهمه تراث فاهمه ناس فاهمه الحمد لله بس يا رب يديم نعمه كده والناس تنزل وتشارك هو ده الاهم.